علاه لازم تنجحي؟ هذا السؤال اللي ما نسقسيوه لروحنا، بصح لحد الان ما نعرفش جوابه. ما على بالناش علاه لازم ننجحو، علاه لازمني نقرا، علاه لازمني نخدم. بزاف فينا يحبس القراية ولا ما يجتهدش فيها، ولا يحبس الخدمة وما يجتهدش فيها، parce que هو اصلا ما على بالوش علاه لازم يدير هكا. كل واحد فينا لازم يعرف هاد الشيء. اسمحي لي، بصح كاين حوايج واحد ما قالهم لك في الدنيا هذه. واحد ما قالك بلي مستحيل انه يعاملوك بطريقة مليحة اذا ما كانش عندك مستوى. معاملتك حتكون حسب المستوى تاعك، حسب مستواك الدراسي، حسب مستواك المادي، حسب مستواك الثقافي. حتى الحب مستحيل يحبوك انتي فاشلة، مستحيل يحبوا انسانه فاشلة ما عندها حتى حاجة في حياتها، كل همها انها تجبد الناس ليها ويكونوا في حياتها. هما اصلا ما عندهم ما يديروا بيك، لانك ما عندك ما حتزيدي لهم في حياتهم. en plus كل ما تزيد تحاولي تمسكي في الناس، كل ما الناس حان يهربوا منك، لانك ما عندك حتى فايده. هدفك في الحياة هو انك تلمي اشخاص يعيشوا معاك وتحسي انهم يحبوك، وهذا الشيء مستحيل، خاصة كي تكوني انسانه فاشلة. لما نجحتيش مستحيل واحد يحترمك. كاينه حاجة كامل remarquيناها وكامل نعرفوها، c'était الاولى هذيك تاع ال classe، c'est vrai قادر يكونوا يهضروا عليها ويضحكوا عليها من ورا ظهرها، بصح دائما في وجهها تلقاهم يحترموها. دائما كي يقرب اي امتحان ولا اي واحد اي حاجة ما يفهموش هو عندها هي الاولى، ويحكي معاها بتصرف مليح ويخافوا يخسروها، parce que هي انسانه مهمة، فهمتيها؟ في الخدمة قادرة ممكن تسمعيهم انه يحكيو من وراء المدير تاعهم، بصح عمرك ما تلقايهم انه يهضروا هاد الهضرة في وجهه. دائما يحاولوا يخليو علاقتهم مليحة معاه، حتى ولو كان ما يحبوش يبينوا له روحهم بلي يموتوا عليه. علاه؟ parce que يحتاجوه. انتي كي تكوني انتي ما يحتاجوك في حتى حاجة، واش يديروا بيك؟ مرات النجاح ماهوش حاجة اختيار، هو اجبار. صراحة انتي مجبرة انك تفوزي وانك تتالقي، مجبرة تنجحي. علاه مجبرة تنجحي؟ اليوم جيت نقول لك هاد الهضرة. مجبرة تنجحي لانه مستحيل انه واحد يحترمك اذا ما كنتيش ناجحة، مستحيل تكون عندك مكانه اذا ما كنتيش ناجحة، مستحيل الناس يحبوك اذا ما كنتيش ناجحة، ومستحيل يحترموك اذا ما كنتيش ناجحة. شتي النجاح هذا هو اللي يحدك ويحدد مسيرتك ويحدد شكون انتي. الناس ما يشوفوكش بوجه برك، وما يشوفوكش جمال برك، وما يشوفوكش تألق، يشوفوك مستواك، يشوفوا نجاحك. شتي نجاحك هو اللي يفرض مكانتك عند الناس. حتى اذا كنتي مش مليحة وباشعه يبدو يشوفوك انسانه مليحة. صدقيني انه النجاح حاجة مهمة بزاف. انتي مضطرة تنجحي، مضطرة تواجهي كامل لك، لازم تفرضي روحك. مرات الطريقة الوحيدة اللي تقدري تفرضي بها روحك هي النجاح، انك تنجحي حتى ولو ضحكوا عليك، وحتى اذا قالوا ما تقدريش، ما تهتميش، خدمي وحاولي وفاجئيهم، فاجئيهم بلي قدرتي تنجحي. صدقني هادو الناس كانوا يضحكوا عليك وكانوا مش مدايرين قيمة، هم اول ناس حن يجروا وراك، هم اول ناس حن يحاولوا انه يديو رضاك. علاه؟ لانك وليتي انسانه ناجحة وليتي عندك مكانه. الناس اللي كانوا ما يحبوش يقعدوا معاك في نفس البلاصة، لمني بربي حنوليو هما يتمناو انهم يقعدوا معاك، حيديروا ال possible باش تضحكي معاهم ولا باش تهضري معاهم برك. ماكش مضطرة ابدا تولي انك تجري ورا العباد وانك تحاولي انك تخلي الناس يشتيوك، parce que العكس. شتي واش راح يصرى؟ انه الناس هما اللي يخليو يحاولوا يخليوك انك تشتيهم، هما اللي يحاولوا انه يدخلوا لحياتك، وانت طبعا لازمك انك تعرفي تهرب ليه. النجاح هو اهم حاجة في الدنيا هذه. صح صعيب، parce que كون جا النجاح ساهل مش الناس كامل ناجحين، كون راشي كامل تلقاه ناجح، فهمتي؟ النجاح حاجة مهمة جدا في حياتك، لازمك تتعبي ولازمك تجتهدي ولازمك تنجحي، لازمك تنجحي باش تسكتي الناس كامل يهضروا عليك، باش تثبتي روحك. كما قلت لك، اذا حابة تثبتي روحك في الطريقة الوحيدة باش تثبتي روحك هي النجاح. اذا حابة الناس يحبوك لازمك تنجحي، اذا حابة انه الناس يسمعوا لكلمتك لازمك تنجحي، لازمك تنجحي اذا حابة ديري اي حاجة في حياتك. النجاح هو اللي يجيب لك اي حاجة حابتها.